ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده ميعادنا مع درس جديد ومعلومه جديده بتفيدنا وبتهمنا في مجال مكافحه حشرات الصحه العامه. اتمنى من الله ان هي تعجبكم وتنال رضاكم. النهارده هنتكلم عن التعقيم. بما اننا بنواجه كارثه عالميه، في كتير منا عاوز يقوم بموضوع التعقيم بنفسه لكن مش عارف ازاي. تعالوا بينا نكمل ونشوف هنقول ايه في موضوع التعقيم. بس يا ريت ما تنساش لو بتشوفني لاول مره اشترك في القناه، فعل زر الجرس، شارك الرابط مع الغير، خليها دعوه عامه بيننا وبين بعض علشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. تعالوا بينا نكمل ونشوف هنقول ايه. الرحمن الرحيم. التعقيم بيشغل بال ناس كتير معهمش العامل المادي متوفر، فعاوزين يتصرفوا بدل ما يلجأوا لشركات ويدفعوا مبالغ كبيرة مش عارفين يجيبوها منين. بقى هاجس في دماغ ناس كتير عاوزين يأمنوا شر الفيروس علشان ولادهم، تمام، ومش عارفين يعملوا ايه، وخايفين يتصلوا بالشركات اللي ما بيصدقوا عميل يتصل بيهم علشان يدفعوا مبلغ وقدره. ازاي اعقم بيتي، وازاي أأمن أولادي وأأمن بيتي ضد الفيروس الموجود حاليا، تمام، وازاي انتخب أرخص وسيلة إن أنا أقدر أأمن بيتي باستمرار. مشكلة التعقيم، وعلشان نفرق ما بين التعقيم ومكافحة الحشرات، الفرق كبير جدا 360 درجة ما بين المكافحة وما بين التعقيم، تمام. أنا لو بفاضل ما بين مكافحة الحشرات والتعقيم هيبقى في المقام الأول تعقيم، تمام. لو أنا بعقم لازم أعقم بنسبة 100%، بمعنى ان كل سنتي في الغرفة او في البيت او في الشقة لازم يترش او لازم يتعقم. لكن في مكافحة الحشرات الوضع مختلف. ممكن غرفة ما اخشهاش، ممكن غرفتين ما اخشهمش، تمام، ممكن ما اروشش خالص دلوقتي، لكن التعقيم لابد منه. امان ولادي وده شيء ضروري، تمام. انسب وسيلة لازم اعقم بيها بخار الماء الساخن. بخار الماء الساخن، تمام، هو تحويل من صورة مية او سائل لغاز بخار، تمام. الأداة دلوقتي بقت متوفرة في بيوت كتير أو في أماكن كتير، والأسعار برضو هتبقى رخيصة في متناول الإيد. الميزة إن الأداة لما تجيبها هتفضل معاك سنوات، بعد الشر طبعا، ما بعد الفيروس هيحتاجها البيت، كويس. يعني مش هتكون عبء أو لود في البيت، بالعكس دي أداة كويسة جدا جدا جدا، تمام، وهتنفعني مش هتخسرني. أي مشكلة لا قدر الله أبدأ أعقم بيها شقتي، بيتي، أخويا، أختي، أصدقائي، جيراني، أهلي، تمام. ثواب أي حد أنت عارفه إن هو مش عنده المقدرة المالية إنه يعقم بيته وفي نفس الوقت هو عاوز يعقم بيته، اديهاله يعقم ويرجعها لك تاني، كويس. يبقى في دلوقتي بنسمع عن مواد اقدر اعقم بيها، وانا كربة بيت مش عارفة اعمل ايه. يعني في ناس نسمع ان هم بيعقموا بالخل، في ناس بيعقموا بالديتول، في ناس بتعقم بالكحول، تمام، وفي نوعين كحول في السوق، انا مش عارفة اجيب انهي واحد.
انا خايف اجيب واحد يضر بصحة ولادي. تمام. اقول لحضرتك انا متشكر جدا ان حضرتك ما تسرعتيش وجبتي الكحول وانت مش عارفة اني نوع الانسب. متشكر ليكي. حد تاني غيرك كان اتسرع وراح جاب اي مادة، تمام، والتاجر هيبيع اي منتج موجود عنده، مش فارقة معاه صحة المواطنين. كويس؟ ده تاجر همه ان السلعة الموجودة عنده تتباع، هتاخد منه كلام معسول كتير. ده بيعمل وبيعمل وبيعمل وبيعمل، ده تاجر شغلته في لسانه. اتفضلي خدي المنتج واشتغلي بيه، هيأذي الولاد على طول. تمام. الكحول لو اشتغلنا بيه هنختار الكحول الإيثيلي، إيثانول بدرجة تركيز 70%. هيبقى مكتوب على العبوة كحول إيثيلي 70%. كويس؟ ده النوع النظيف المحترم اللي اقدر اشتغل بيه وابدا اكون مطمن على صحه اولادي وصحه افراد الاسره. بعكس كحول الميثانول، مشتقات الميثان، ده خطر. تمام. يبقى الايثانول ده انا اشتغل بيه بتركيز 70%. كويس. واللي عاوز طريقة تصنيع الجل المعقم يكتب لي في الكومنت وانا هرد عليه. تمام. نرجع تاني لموضوع التعقيم ونقول ان التعقيم لازم تكون عارف الطريقة بتشتغل ازاي من قبل ما تشتغلها. تمام. بمعنى اول حد هيبدأ يشتغل في التعقيم لازم يعقم نفسه قبل ما يدخل المكان اللي هيعقمه. لازم يعقم نفسه قبل ما يخش يعقم البيت. تمام. في بدلة معينة مخصصة لمرة واحدة، ما ينفعش اشتري البدلة اللي هي مع كذا مرة. في بدلة في السوق مكتوب عليها بدلة لمرة واحدة، دي بتستخدم لمرة واحدة بس. وفي بدلة تاني متعددة، دي غلط. تمام. يبقى انا اجيب البدلة اللي بتتلبس مرة واحدة، ابدأ البسها، ابدأ اعقم نفسي، ابدأ ادخل. تمام. نظام التعقيم زي ما احنا اتفقنا كل سنتيمتر بتجيبه من فوق لتحت، ودايما قبل ما تدخل المكان بتعقم قبل الخطوة بتاعتك. يعني انا داخل خطوة ابدأ اعقم قبل ما ادخل، اعقم ادخل، اعقم ادخل. واضحة؟ ما سيبش سنتي ما جيبش بخار الماء عليه. كويس؟ تمام. بالنسبة للجهاز اللي احنا المفروض نجيبه بيبقى عبارة عن الجهاز زي كده، نفس الفكرة. تمام. سائل مية مع الكحول، ما ينفعش الكحول لوحده. تمام. لازم يتخفف مع المية. تمام. كحول 70%، كحول ايثانول. تمام. بنبدأ طبعا ده كهرباء، شغلنا في الكهرباء. تمام. بيبدأ يسخن المحلول بتاعي. تمام. بواسطة الزرار ده بخار مية بيطلع من هنا ساخن جدا، ببدأ اسلطه على الاسطح. تمام. هبدأ اسلطه على الاسطح، ما استثناش اي سنتيمتر ما تجيش عليه بخار المية مهما كان المكان ده، وخصوصا الاماكن اللي انت بتمد ايدك عليها، مقبض باب، مقبض دولاب، مقبض غرفة. تمام. اي مكان ايدي بتوصله لازم بخار المية بالكحول يوصله. تمام. اسطح، جدران، ستاير، مكتب، كرسي، مقابض الكرسي. تمام. اي مكان تحس
ان انا بلمسه او الفرد او ولادي بيلمسوه لازم يتعقم. شيء بديهي لازم يتعقم، ما استثناش اي مكان. تمام. طبعا الاداة مهما كانت سعرها دي هتبقى معايا فترة من الزمن الى ما شاء الله. الكحول رخيص مش غالي، ومية مفيش ارخص من كده. بلاش حد يستغلني، بلاش حد يكبر الموضوع ده. انا اشتغلت لك بكذا وعقمت لك بكذا وكذا وكذا واتكلفت وانا مش معايا. انا ربنا عالم بظروفي، مش عارف هجيب الفلوس منين، ولازم اجيب حد يعقم علشان انا خايف على صحة اولادي. تمام. المتاجر على الانترنت فيها الجهاز، بتبدأ تشوف ارخص سعر، بيبدأ يجي لك الجهاز، بتبدأ تجيب كحول. هتجيب الكحول منين؟ من اماكن مستلزمات بيع الادوات الطبية. هتلاقي الكحول، هتلاقي الجل الطبي، هتلاقي كل المعقمات موجودة قدامك. تمام. سعر رخيص مش غالي. ابعد بقى عن الخل، وابعد بقى عن الديتول، وابعد عن المسميات دي. تمام. ما ينفعش برضو نجيب اكتر من مادة ونحطهم مع بعض، يعني نجيب الخل مع الديتول مع الكحول وكله في مكان واحد ودي، ونقول ان هو كده ايه، يبقى احنا كده تمام التمام والتعقيم بريفكس. خليك في مادة واحدة اسلم. كتر المواد مع بعض بيتعبوا صحتك. احنا عاوزين لا ضرر ولا ضرار، تشتغل تعقم وتحافظ على الاسرة بتاعتك سالمة من غير اي مشاكل. تمام. ربنا يحفظكم جميعا. تمام. باختصار التعقيم قلنا لازم تعقم نفسك الاول، وخلصت التعقيم لازم تعقم نفسك تاني. يعني قبل ما ادخل لبست البدلة بتاعتي وداخل اعقم لازم اعقم نفسي، خلصت التعقيم وخارج لازم اعقم نفسي. اكتر واحد معرض للاصابة هو الشخص اللي بيعقم، فلازم نأمن عليه. مش معنى ان هو داخل بيت عندي عشان يعقم عشان عندي حالة لا قدر الله اتعبه. تمام. وانت حضرتك كمهندس او كفني لازم قبل ما تخش المكان، حتى لو المكان ما فيهوش حالات اصابة، لازم تشتغل كأن المكان فيه حالة اصابة. لازم تكون شغال وواثق ان جوه في حالة اصابة، علشان تكون واثق في شغلك وكفاءة شغلك، علشان تطلع شغل على اعلى مستوى. دي حاجة مهمة. الحاجة التانية، التعقيم ملوش فترة زمنية. يعني اللي بيسأل التعقيم دوت لو عقمت النهاردة يقعد معايا وقت قد ايه؟ دي ملهاش وقت معين. ممكن اعقم النهاردة وحالة تتصاب وتخش المكان، يبقى لازم تعقيم تاني. انا بعقم لما قبل. يعني انا النهاردة بعقم الشقة بتاعتي نضيفة في الوقت الحالي، او خالية من الفيروس في الوقت الحالي. تمام. ممكن لا قدر الله انا وانا داخل البيت اتصبت من الفيروس من بره، دخلت نقلته جوه البيت، يبقى البيت لازم يتعقم تاني. علشان كده بقول لازم اداة تكون معايا مستمرة في البيت. ممكن اعقم كل يوم، ممكن اعقم كل يومين، ممكن اعقم كل اسبوع. الولاد تخرج تتفسح بره وانا بعقم البيت جوه، يبقى الاداة كويس مش هتخسر، البيت مش هيخسرها، بالعكس هتبقى مكسب. تمام. والكحول موجود في اي مكان، وميه حنفيه، وابدا اعقم المكان بتاعي في اي وقت زي ما انا عاوز. مش هكون تحت رحمه شركه اتصل وادفع لي كام 100 جنيه ولا كام الف. تمام. لان هم في شركات مش كل. تمام. بيستغلوا الظروف وبيستغلوا حاجه الناس. يبقى انا على طول الجهاز يكون معايا، اعقم بنفسي ولنفسي، واكون مطمن ان الشغل تمام لان انا اصلا اللي بعقم بنفسي. تمام. عكس اي حد تاني مش ضامن هو هيعقم ازاي، هيكون انا قلبي على الشغل وخايف على الشغل فطلع شغل كويس. تمام. اتفقنا هنجيب من فوق لتحت، اتفقنا دخلنا المكان نعقم نفسنا الاول، خلصنا من المكان نعقم نفسنا اخر حاجه خالص. تمام. اللي عاوز يسالني عن الجهاز واقدر اجيبه منين يبعت لي في الكومنت ويكتب لي. اللي عاوز يعرف ازاي بصنع الجل المعقم يكتب لي برده في الكومنت. اللي بيشوفني لاول مره يشترك في القناه يفعل زر الجرس يشارك الرابط مع الغير، خليها دعوه عامه بينا وبين بعض علشان ننشر العلم بينا وبين بعض.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.